عليكم، اسمي علاء جمال كامل طوقان، بشتغل في شركة ال MicroVention، وكيلنا هون في السعودية هي سوسنة البيضاء. احنا متخصصين، شركة MicroVention متخصصة في القساطر الدماغية. شركة MicroVention بتقدم خدمات كانت في القديم كان عملية الجلطات الدماغية، كانت هي فكرتها انه يفتحوا الدماغ ويصير في عملية جراحية كاملة عشان عملية علاج الجلطات وعلاج الحالات زي ال AVM. صار حديثا الان عملية انه تتعالج عن طريق قساطر تدخل داخل الشرايين الجسم عن طريق من عن طريق القلب يوصل لعند الدماغ. صار يتعالج عملية الجلطات الدماغية بقساطر متناهية الدقة. وما شاء الله يعني بنقدر نحكي انه في السعودية صارت من الدول المتقدمة في عملية العلاج، في المراكز هون مراكز ضخمة في الرياض وفي جده وفي الدمام، وفي نحكي طاقم طبي جيد وعلى مستوى عالمي رائع باستخدام هاي القساطر والقساطر الثانية طبعا للمنافسين يعني بشكل عام. احنا ولكن شركة MicroVention شركة امريكية، متخصصين في ال neuro في عملية قسطره الدماغ، وبنقدم الخدمات هون في السعودية لنا تقريبا فترة جيدة الحمد لله.